بي ام دبليو الفئة الثالثة أو ال 3 سيريز هي واحدة من أنجح العربيات في فئتها على مستوى العالم. بنتكلم هنا في فئة الإكزيكتيف كومباكت سيدان أو السيدان اللي هي المدمجة الفخمة شوية. العربية دي على مستوى العالم هي محققة مبيعات كبيرة، وبالذات ال 3 سيريز هي واخدة 30% من مبيعات شركة بي ام دبليو، وده رقم ضخم جدا على مجرد فئة واحدة بس. وقدرت ان هي من سنة 1975 لحد النهاردة في 2020 ان هي تكون لنفسها كده قاعدة جماهيرية ضخمة جدا حواليها على مستوى العالم. يعني بيحبوا العربية دي جدا بغض النظر عن بقية عربيات بي ام دبليو الفئات الاخرى زي ال 5 سيريز وهكذا. النهارده بقى احنا معانا الاختيار الاقوى او الاختيار الاسرع من ال 3 سيريز او البي ام دبليو الفئه الثالثه، اللي بيجيبها بيبقى عارف هو عايز ايه بالظبط. طيب البي ام دبليو 340 ابتدت تظهر في السوق المصري بدايه من سنه 2016، وهي جايه تاخد مكان البي ام دبليو 335 الجيل الاقدم منها او الجيل اللي قبليها. طبعا جت بموتور اقوى وجت بالتعديل او التعديل منتصف العمر بيسموه او الفيس ليفت او بي ام دبليو بيسموه ال سي اي، الفوانيس الجديده والشكل الجديد وهكذا. طب خلينا بقى نتكلم شويه عن موتور العربيه، لان ده اهم حاجه في العربيه اساسا، واللي بيشتري العربيه دي بيشتريها عشان الموتور بتاعها. طيب موتور العربيه هنا الكود بتاعه اسمه بي 58، وده كان موتور جديد نزلته بشركه بي ام دبليو اول مره في العربيه دي، وده التطور بتاع الموتور اللي قبليه اللي اسمه ان 55 اللي كان بينزل في 335. هو برضو موتور 6 اسطوانات على خط واحد او ستريت 6 زي ما بيسموه او انلاين 6 زي ما انت بتحب تسميها. يعني 6 اسطوانات زي ما قلنا 3000 سي سي، توين سكرول تربو او توين باور تربو، يعني تربو واحد بس فيه مروحتين، مروحه تشتغل على عدد لفات الموتور الاقل، ومروحه تانية اكبر شويه تشتغل على عدد لفات الموتور الاعلى عشان يقلل لك ما يسمى بالتربو لاج او التاخير اللي الموجود بصفه عامه في التربو. الموتور ده بيخرج 326 حصان، رقم مهول ده طبعا، اعلى من الموديل اللي قبليه 335 ب 20 حصان، وعزم الدوران في العربيه دي 450 نيوتن، عزم جبار الحقيقه. برضو اعلى من الموديل اللي قبليه بحوالي 50 نيوتن. العزم ده بيبتدي يظهر من 1380 لفه لحد 5000 لفه، بيبتدي بدري جدا. والقدره الحصانيه بتاعت العربيه بتبتدي برضو تظهر من عند او بتبقى الماكسيمم بتاعها يعني من عند 5000 ونص لحد 6000 ونص لفه في الدقيقه. متوصل بفتيس 8 سرعات اوتوماتيك من شركه زد اف، فتيس الماني محترم جدا ومعروف يعني. طبعا الموتور زي ما انتم شايفين بالطول، لان طبعا اكيد العربيه دفع خلفي والا ما كانتش تبقى يعني عربيه رياضيه من بي ام دبليو الدرجات دي يعني. بتقدر توصل لسرعه قصوى 250 كم في الساعه، طبعا محدده الكترونيا. العربيه دي لما بيتفك منها الليميتر ده بتوصل لارقام اكبر من كده بكتير يعني. بتقدر تتسارع من 0 ل 100 في 5.2 ثانيه. استهلاك البنزين هنا في العربيه رغم ان هي يعني موتور كبير 6 سلندر، الا ان استهلاك البنزين 7.4 لتر لكل 100 كيلو، وتانك البنزين هنا 60 لتر. تعالوا كده نتفرج على شكل العربيه من قدام. طبعا هيبين قوي شكل الطابع الرياضي بتاع العربيه، التكشيره اللي في الاكسدام مع التكشيره اللي في الفوانيس. الفوانيس طبعا هنا تيجي فول ال اي دي من بدايه من 2016 او الفيس ليفت. الفوانيس هنا في هاي بيم اسيست، اللي هو لو الدنيا ضلمه قوي بيفتح النور العالي لوحده عشان يديك اكبر مدى للرؤيه يعني. واكيد طبعا هنا في الشبكه المشهوره جدا بتاعت بي ام دبليو الكيدني جريلز زي ما بيسموها، اللي من وجهه نظري احلى طبعا اكيد من الشكل الجديد اللي احنا شايفينه اليومين دول في عربيات بي ام دبليو الجديده. هنا بس صاحب العربيه عامل لها كده بيانو بلاك او مركب الشبكه اللي هي بيانو بلاك، بيبقى شكلها يعني احلى شويه ورياضيه اكتر.
ديفيوزر تحت هنا برضو نفس الكلام، البيانو بلاك ده مش الستوك بتاع العربيه، ولكن هو هنا راكب برضو يزود الطابع الرياضي. في تحت هنا فتحات تهويه للهواء، بتعدي الهواء، وفي برضو هنا فتحه كده اللي بتدخل الهواء ناحيه منطقه التبريد بتاعه العربيه. طيب تعالوا كده نبص على العربيه من الجنب. طبعا باين برضو شكل الرياضي بتاع العربيه. هنا الحليات دي من البيانو بلاك، ما هياش من الكروم، عشان تدي طابع رياضي اكتر من شويه. علامه الام سبورت هنا باينه من الجنب على الرفرف كده، عشان برضو تقول لك خلي بالك دي الام سبورت يعني مش اي حاجه. صاحب العربيه برضو حاطط لها هنا عتب شكله ظريف مكتوب عليه ام بيرفورمانس عشان يدي شكل رياضي اكتر للعربيه. نفس الكلام كفرز المرايات اللي بيسموها بتاعت باتمان يعني هنا برضو عشان تدي اكتر طابع رياضي للعربيه، وفيها برضو كده لمسه من الكربون فايبر او شكل الكربون فايبر. طيب جنوط العربيه هنا بتيجي مقاسها 19 بوصه. شكل الجنوط بصراحه حلو جدا، تو تون، شكلها رياضي جدا جدا يعني. مقاس الكاوتش قدام بيختلف عن ورا بقى. هنا قدام بيبقى 225 على 45 على 40 اسف، من ورا 255 على 40. طبعا جنوط عريضه جدا ورا. وطبعا مش محتاجين نقول ان العربيه بتيجي بفرامل اماميه وخلفيه ديسكات، طبعا عشان العربيه محتاجه كل انواع الفرامل اللي في الدنيا يعني عشان تقف بسبب قوتها يعني اكيد. طول العربيه هنا 4 متر 62 وعرضها متر 81، وطول قاعده العجلات 2 متر 81 برضه. الخروص الارضي بتاع العربيه 14 سنتي ونص. هو رقم معقول عامه يعني، ما هواش قصير قوي، الا لو في حموله جامده قوي في العربيه ممكن يعني تحك في مطبات معينه، لكن 14 سنتي ونص يعتبر معقول جدا يعني. العربيه برضو هنا فيها كومفورت اكسس للابواب، ممكن ان انت تفتح الباب كده من غير ما انت تكون تبقى بس حاطط المفتاح في جيبك مش اكتر، مش لازم تفتح بالمفتاح نفسه يعني. واخيرا انظمه التعليق في العربيه، الامامي ماكفيرسون سترات والخلفي مالتي لينك. تعالوا ناخد بصه كده على شكل العربيه من ورا. طبعا هنا بتيجي بالفوانيس الفول LED بتاعت الفيس ليفت او ال LCI اللي ابتدينا نشوفها من اول 2016. اكسدام العربيه طبعا ضخم. هنا في جزء كده ديفيوزر شبه الكربون فايبر، صاحب العربيه برضو مركبه مع السبويلر ده، برضو مدين شكل جمالي كده وطابع رياضي اكتر للعربيه. طبعا في فتحتين شكمان حقيقيين، مفيش كلام يعني. عربيه زي دي لازم يبقى فيها فتحات شكمان حقيقيه، وصوتهم جميل جدا، هيسمعهم دلوقتي كمان شويه. وفي المجمل الشكل العربيه من ورا جميل وجذاب، وانا من عشاق الحقيقه البي ام دبليو بالذات الفيس ليفت من اول 2016. شكل العربيه اختلف شويه من ورا بقى حلو جدا. وبرده العربيه فيها كاميرا خلفيه في ال 340 وبرده موجوده في ال 330. شنطة العربية هنا مساحتها 460 لتر، يمكن هي مش أكبر حاجة في الفئة، ولكن هي التصميم بتاعها سهل في الاستخدام، إن هي منطقة التحميل ما هياش عالية، وفي نفس الوقت هي في شبك للتثبيت لو أنت عايز تحط حاجة أكياس أو حاجة. نفس الكلام، هي استخدامها سهل بحيث إن هي شكلها مربع. وبرضه العربية فيها كومفورت اكسس للشنطة، يعني المفروض تعمل كده تروح فاتحة على طول لوحدها. طيب ده كده شكل العربيه مبدئيا من بره قبل ما نخش نقعد جواها. تعالوا كده نبص على خامات اللي موجوده في الباب مثلا وهكذا. طبعا اكيد هنا برضو كله سوفت تاتش ماتيريال. هنا في لمسه كده من بيانو بلاك حلو قوي. طبعا هي برضو نفس الكلام سوفت تاتش ماتيريال جلد. هنا في لمسات من الكروم شكلها شيك، والمقبض برضو بتاع الباب برضو في كده، مش عارف شايفينها ولا لا، في كده نقشه حلوه قوي، نقشه حلوه قوي كده من السيلفر، جميله جدا. العربية هنا فيها نظام صوتي طبعا محترم جدا، هارمان كاردن 16 سماعة، حاجة فظيعة يعني. جميل بقى طبعا ان هنا برضو سوفت تاتش ليذر، كل ده جلد ما هواش بلاستيك زي ما عادة بنشوف في العربيات، كل ده جلد سوفت تاتش ماتيريال. في هنا برضو علامة ام كده عشان العربية طبعا بتيجي بالام باكج او الام سبورت يعني. العربية فيها برضو الكرسي كاس، هنا فيها وضعيات الذاكرة، وكاس طبعا كهرباء، وفيها هنا اللامبر سبورت او دعم القطنية، وبتيجي برضو بالكراسي اللي هي فيها تدعيم هنا للرجل، عشان هنا دي عربية زي ما قلنا فيها الام سبورت. شكل الكرسي الرياضي طبعا وجميل جدا يعني زي ما انتم شايفين كده، وفي هنا تدعيمات كده اللي من الجناب شكلها حلو. ده كده شكل العربية من جوه.
دي طبعا الطارة اللي بتيجي في الام سبورت، ال 320 ام سبورت، وبتيجي في ال 340. طبعا جلد طري جدا، وطارة ناشفة شكلها حلو قوي، رياضي جدا، شكلها جميل جدا، انا عن نفسي بحب شكلها قوي. هنا برضو صاحب العربية حاطط لها كده الحلية دي من الكربون فايبر، شبه الكربون فايبر، فيها كده لمسات من الكروم، شكلها ظريف. الجزء ده بتتحكم فيه من السبيد ليميتر والكروز كنترول وهكذا، والجزء ده تتحكم فيه في الميديا والفويس كوماندز والحاجات اللي هنشوفها على الشاشة اوريكم كمان شوية. العربية هنا فيها حساس نور او اوتو لايت. هنا برضو في جزء من البيانو بلاك مع السيلفر مع النيكل كروم، يعني عاملين شكل مع بعض كده حلو الحقيقة. طبعا كل ده سوفت ليذر او سوفت تاتش ماتيريال، كل الكلام ده. هنا برضو نفس التريم اللي شفناها في الباب موجودة هنا، وموجودة برضو تحت هنا في الكونسول الوسطي، نفس اللمسة كده بتاعت البيانو بلاك الموجودة بعرض التابلو برضو. هنا برضو نفس الكلام ده سوفت تاتش ليذر او سوفت لادر، ده حاجه محترمه جدا. نفس برضه فكره ان الباب تحت برضه بيبقى سوفت لادر، هنا نفس الكلام في التابلو. حتى بصوا المقبض هنا برضه عليه نيكل كروم، شكله ظريف جدا. ده الدرج بتاع العربيه او جلاف كومبارتمنت، فتحته ضيقه شويه بصراحه، ولكن هو غويط من جوه زي ما انتم شايفين كده. ده شكل العداد كده بتاعت العربيه. العداد هنا انالوج، في 2018 بقى ابتدت تظهر في العدادات بقى الديجيتال وهكذا. طبعا شكلها رياضي. العدادات الطبيعيه او التقليديه بتاعت بي ام دبليو المشهوره اللي حلوه جدا الحقيقه، كاتب لك تحت ام برفورمانس عشان يفكرك ان انت راكب العربيه الام سبورت يعني. في هنا برضو الشيفتنج بادلز معمولين بصراحه بشكل جميل جدا، واحساسهم حلو قوي، شكل رياضي وحلو. من الزرار ده اللي هو بي سي تقدر تتحرك او تتحكم في المعلومات اللي انت تشوفها على العربيه زي ما انتم شايفين كده قدامكم في التابلو. المعلومات البسيطة يعني الرحلة، البنزين، متوسط السرعة انت ماشي عليها وهكذا يعني. طبعا العربية فيها حساسات برضو للمطر، واكيد ستارت ستوب انجن، وتغيير وضعيات الدريكسيون برضو تلسكوبيك من هنا 4 اتجاهات، فوق وتحت وجوه وبره، مانيوال مش كهرباء. برضو زي ما انتم شايفين كده في العربية فيها هيد اب ديسبلاي في ال 340 بس، بداية من 2017 النص التاني او النيو بروفايل زي ما برضو بيتسمى يعني. طيب هنا ده الاي درايف بتاع العربيه المشهور جدا من بي ام دبليو، طبعا 8.8 بوصه. ده هنا مش تاتش سكرين، ده هنا العادي بتتحكم فيه من النوب ده، بتلفه كده يمين وشمال. يعني هنا مثلا عندك الراديو، معلومات عن العربيه، الفيكل مثلا، تبتدي انت تشوف هنا معلومات عن العربيه نفسها. التكنولوجيا ان اكشن دي ظريفه جدا، فيها حاجه اسمها سبورت ديسبلاي، يوريك كده الهورس باور والتورك اللي انت ماشي عليهم او مستهلكهم وانت ماشي يعني. طبعا العربيه فيها تاير بريشر مونيتورنج سيستم، يقدر يقول لك يعني لو في اي عجله مثلا نايمه او حاجه يقدر ينبهك. معلومات بقى عن مثلا الزيت بتاع العربيه، السيرفيس امتى وهكذا. درايفر بروفايل، ممكن تعمل كذا بروفايل يعني للسواق. طبعا العربيه فيها نافيجيشن برضو. مجمل يعني النظام سهل جدا بتاع الاي درايف بتاع بي ام دبليو، مشهور بان هو سهل وسلس، ما فيهوش اختراعات وما فيهوش يعني لعبكه كتير يعني. وده هنا شكل تحكمات التكييف بتاعه العربيه. هنا التكييف طبعا اوتوماتيك دول زون، زي ما انتم شايفين كده بتظهر لك الحراره على الديجيتال كده على الشاشه دي. هنا جزء كامل البيانو بلاك مع النيكل كروم، وهنا ده الجزء بتاع السي دي تشينجر. تحت هنا في منطقه تخزين، او يعني تحط عليها مثلا موبايل او حاجه. وهنا جزء برضو منطقه تخزين فيها 2 كاب هولدرز وولاعه. ده الجزء بتاع الجزء بتاع الفتيس المشهور. هنا برضو صاحب العربيه حاطط شكل كده او حليه يعني من الكربون فايبر او شكل الكربون فايبر. الفتيس هو شيفت باي واير، فانت يدوك بس تدوس على الزرار ده تبتدي يتحرك كده في مكانه. هنا تغيير وضعيات القياده، ايكو برو والكومفورت والسبورت والسبورت بلس. زرار قفل الاي اس بي او الكترونيك ستابيليتي كنترول. زرار قفل وفتح الباركينج سنسورز عشان فيها العربيه فيها باركينج سنسورز اماميه وخلفيه. وده زي ما قلنا برضو النوب اللي انت بتتحرك بيها او بتقلب فيها في الاوبشنز اللي بتشوفها على الشاشه قدامك. وهنا برضو شويه شورت كاتس كده، بدل ما تقعد تلف يعني بيهم، ممكن تدوس على شورت كاتس للميديا مثلا، للمنيو وماب ونافيجيشن. العربيه هنا فيها منطقه تخزين يعني صغيره شويه مش كبيره. ده المسند اللي بتسند عليه. طبعا العربيه مرايتها هنا اوتو ديمنج، ودي تحكمات النور بتاعت العربيه، تفتح بالراحه كده زي ما انتم شايفين، لون اصفر مش LED. وده هنا السقف بتاع العربيه، برضو العربيه فيها سان روف. ده الزرار بتاع التحكم في السان روف.
ماشي. بالنسبه لقعده الكنبه ورا، انا قاعد تقريبا مستريح، عندي لاج روم لحد ما كويسه. الكرسي ده راجع ورا قوي، اكتر من وضعيه سواقتي ونازل تحت، فالظهر بتاعه ممكن يكون قرب يخبط في رجلي، ومع ذلك انا قاعد مستريح مش متضايق. عندي برضو هيد روم كافيه مش مضايقاني ابدا يعني. القايم بتاع العربيه برضو ما هواش واطي قوي، لان العربيه ما هياش واخده شكل الكوبيه، فبالتالي الدخول والخروج من العربيه سهل. فتحة الباب نفسها اولموست 90 درجه، فبالتالي برضو الدخول والخروج من العربيه سهل. نفق الفتيس في العربيه عالي شويه الحقيقه، هيضايق اللي قاعد في النص. هي ممكن تكون مثاليه الاثنين بالغين ورا، اللي في الثالث اللي في النص لازم يكون حد صغير شويه، عشان مش هيقدر يحط رجله هنا، هيبقى متضايق جدا. في هنا فتحتين تكييف، وهنا مخرج 12 فولت، وزي ما انتم شايفين كده في هنا مسند، في فتحتين الكاب هولدرز، وفي برضو مناطق هنا لتثبيت كراسي الاطفال. طيب خلونا نتكلم عن أنظمة الأمان في العربية. طبعا العربية فيها تقريبا معظم أنظمة الأمان اللي ممكن تحتاجها في عربية ألماني، يعني كده مش هنقدر نتكلم فيها كتير، ولكن العربية واخدة طبعا أكيد 5 نجوم في اليورو انكاب. فيها عدد من الايرباجز 6. عندك الاثنين اللي هم بتوع السواق واللي جنب السواق، والكيرتن ايرباجز او اللي هم في القوايم اللي فوق يعني، والايرباجز اللي في الجوانب هنا او في الكرسي يعني. فيها طبعا الدايناميك ستابيليتي كنترول، او اللي هو محافظه التوازن على العربيه، ودايناميك بريك كنترول، او اللي هو يعني بريك اسيست، بحيث ان هي العربيه تفرمل في الظروف في امرجنسي، يعني لو انت محتاج تفرمل فجاه بتدوس فرامل جامد، العربيه بتكلبش على الاخر يعني. العربيه برضه فيها حاجه ظريفه جدا اسمها الكترونيك ديفرنشال لوك، بحيث ان هي العجله اللي ورا لو في عجله منهم فقدت التماسك مع الطريق، او نزل في زيت او نزل في رمله او حاجه، على طول الموتور بيوجه الحركه للعجله الثانيه، بحيث ان العربيه تفضل متماسكه في مكانها، ما تعومش او حاجه. ففي المجمل يعني العربيه فيها كل انظمه السلامه اللي ممكن تحتاجها، ما فيش اي يعني كلام فيها. التكييف بتاع العربيه انا دلوقتي عامله على اول درجه. طبعا النهارده يعني ما يعتبرش حر قوي، الحراره 26، ولكن تكييف العربيه يعتبر ممتاز، ان انا مش محتاج اكتر من كده، مع ان انا مشغل اول المروحه بس عامل على حراره 18، والتكييف ممتاز الحقيقه يعني. بالنسبه لعفشه العربيه، على الرغم من ان العربيه رياضيه وعفشه بتاعتها المفروض تبقى ناشفه، ولكن انا دلوقتي ماشي في حته فيها تكسير، فيها بنى يعني للعماره وهكذا. العربيه لحد كبير ناعمه، ممكن بس يكون الجنط هو الناشف شويه عشان جنطه 19 والكاوتش لو بروفايل، او يعني سمكه قليل 40 مللي، فيعني قليل شويه، ولكن العربيه نفسها مريحه كعفشه يعني. برضو الستيرنج بتاع العربيه او التوجيه بتاع العربيه خفيف في السرعات القليله، ان هو دايناميك، فلو انت بتركن مثلا او لو انت ماشي على سرعه واطيه بيبقى خفيف معاك، لما بتيجي بتجري بقى وتحطها على السبورت بلس او السبورت مود وهكذا بيبتدي يتقل معاك في الملفات، بحيث ان العربيه تديك اكبر قدر من التماسك والاتزان في الملفات يعني. طيب دلوقتي احنا طلعنا على طريق سريع شويه، او يعني طريق مفتوح شويه. زي ما قلنا بقى الستيرنج بتاع العربيه ابتدى يتقل مع الملفات ومع السرعه العاليه، مع ان احنا ماشيين لسه على الكومفورت، ولكن التماسك العربيه ابتدى يبقى احسن بقى شويه، والستيرنج نفسه تقل بقى حاد اكتر يعني. طيب بالنسبه مثلا لعزل الصوت في العربيه، عزل الصوت مقبول يعني، مش وحش او مش ممتاز، هو يعني يعتبر محترم جدا وكويس جدا، بنديله مثلا 7 من 10 او حاجه. مفيش صوت هواء، ولكن في صوت شويه من الشارع. احنا ماشيين تقريبا دلوقتي على كام 80، يعني في شويه صوت شويه ممكن يزيد شويه مع السرعات الاعلى على 120 130 يبتدي بقى يظهر شويه يعني. تعالوا نجرب كده تجربه برضو تسارع كده. طبعا هي جباره يعني، اكيد مفيش كلام. يعني هي عربيه مع ان احنا جايبينها على السبورت، طبعا المفروض لسه التراكشن كنترول شغال، دوسنا دوسه بسيطه العربيه ابتدت تلعب على طول من ورا، ما فيش كلام يعني. صوت الموتور زي ما انتم شفتوا كده عالي قوي، وصوت الشكمان عالي جدا. برضه فرامل العربيه ممتازه، طبعا دي حاجه انت محتاجها جدا مع قوه جباره زي دي، انت محتاج فرامل محترمه. فرامل العربيه ماسكه جدا وبتكلبش بسهوله وبسرعه جدا يعني. تعالوا كده دلوقتي برضه نجرب تجربه تسارع ثانيه كده.
ببساطه وصلنا ل 160 تقريبا، ما لحقناش يعني. لكن زي ما قلت لكم هو على 160 ابتدى يظهر صوت هوا شويه، وده طبيعي يعني في مع السرعه دي لازم يظهر شويه صوت هوا. برضو التقفيل برضو المصري احيانا بيظهر فيه الموضوع ده مع الهوا شويه، ولكن ميزه كبيره بقى ان العربيه بيبقى سعرها في التقفيل المصري يعني يقدر يعني افوردبل شويه، ممكن الناس تقدر تجيبه. دي ميزه كبيره جدا خلت العربيه تاخد ماركت شير او يعني حصه من السوق كبيره جدا. طيب دلوقتي بقى احنا رجعنا ايه لعربيتنا فتعالوا كده نلخص البي ام دبليو 340 بتاعت النهارده. طيب العربيه معموله لمين؟ معموله لحد بيدور على عربيه رياضيه من الدرجه الاولى، اداء قوي بحت مش طبيعي يعني، عربيه عنيفه، من اقل حاجه بتدوس دوسه بنزين جامده شويه، عربيه تلاقيها بتجري جري قوي جدا وعنيف. فده اللي بيدور على ال 340، ده زبون ال 340 اللي بيحب الحاجات دي، بيحب الجري الجامد، بيحب الشد، بيحب الدريفتنج ممكن طبعا يعني كل الكلام ده. ما تنفعش مين من وجهه نظري، ما تنفعش الشخص اللي عايز عربيه عائليه استخدام عائلي، مشاوير رايح جاي كل يوم من اكتوبر للمعادي للمهندسين مش عارف ايه للتجمع، لان الكاوتش بتاع العربيه رفيع، الجنط بتاع العربيه كبير 19 بوصه، والبروفايل بتاع الكاوتش 40 مللي، فبالتالي مش هتبقى مريحه قوي مع الشوارع بتاعتنا اللي مليانه حفر ومطبات ونقر والكلام ده. والبالونه في الكاوتش ده كاوتش 255 ومقاس 19 يعني تقريبا الفرده بحوالي 5000 جنيه او اكتر يعني. فاستعمال يومي مش هيبقى احسن حاجه من وجهه نظري الشخصيه طبعا يعني. بس فهي اكتر موجهه للاستخدام الرياضي او المتعه في السواقه الرياضيه، مش الاستهلاك اليومي من وجهه نظري. بس وده كده كان ختام الفيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم، اتمنى ان اكون قدرت اوصل الصوره كامله للعربيه. لو عجبكم الفيديو ده يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، ولو عندكم اي اسئله سيبوها لي في الكومنتس تحت، وما تنسوش برضه تعملوا سبسكرايب للشانل، ان شاء الله في لسه ريفيوز جايه تانية كتير قريب.